انت مالك جايبها لي روحك شغل عاقل منا؟ هو ما نقدر فيها صاحبي عبدول يا هو الصواريخ في العقلية، mode d'avion actif. مالك داير كيما هاك؟ صاي كيما تفاهمنا، مش قاش دير على هذوك الناس، مالك صاي كيما تفاهمنا. فهمتك صاحبي، وش روحك ياه روح هكا روح تخلص. Suivant. أروح تجي يا ربي عيب سقسي، ما راك شوف بلي هذه خطرة تبغي ترفد، خطرة ما تبغيش ترفد، انت راعي على راسك قاعد تهضر معاها كي كلب هاكا انا بغيك هاكا انا بغيك يا زير لي روحك بعد رمضان، ما تخلط لها والدي هادو ما يستاهلوش، مالك ما يستاهلوش طاف ياه. ايوا كيما قلت لك صاي صاحبي، وجد لي روحك تسرحها وخدم البعيد يا ودوتي. ايوا من بعد ايوا صاير لي روحك واضربها الدبزه لا تخلص. ارواح الشيخ شعشبون كي راك داير زماني، مالك الناس راهي دير في الدراهم وانت قاعد تقرا لي في الكتوبه. ها مالك يا شيخ، مالك مالك لابس لي شاشيه وداير لي منا وقاعد قدام دوك الناس راهي دير في الدراهم، الناس راهي لاصقه حلوة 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 حلوة. كيما هاكا روح روح صاحبي خسر روح. هيا صاي كيما قلت لك لا تخلص. حبيبي انا واحد اطلق عليك، شوف هذه الدنيا ما فيها والو، مالك بلادنا ما فيها والو. ها شاك دير تاكل تخرا ترقد وتنوض، راك عايش عيشه تاع خطوط، هذيك هي نتاع الروح صاحبي روح صاحبي خليه خليه.